وتفيد بيه. ايه sorry. يا ندم يا ندم. مرحبا عمو نعيم. يا هلا عمو، اهلا اهلا بالشباب. لك يا شباب، شو كيفك عمو نعيم؟ منيح عمو. لك لك، كيف العائلة عمو؟ قطعنا. منيح عمو. قطعنا قطعة بنت كلب يا. ايه طب شو اذا قطعتوا؟ شو خصنا؟ عم ينطروا وصولوا لكم على شي مطرح مسكر بالاماكن العامة عم تعملوها يا خيي هيدي القصة، بعدين عندي بالمحل انا يمكن ما اقبل انا يا خيي، طفحتوا لنا المحل ريحه ولو شو بكم؟ ما بيقبل. شو انقطعنا ما انقطعنا، انا ما خصني بهاي الامور كلها يا حبيبي. ورق شام، شام عندك ورق شام؟ ورق شام؟ خالص. صرنا ثلاثة. غلطانين، اثنين بس، اثنين حبيبي، أنا ما خصني. ما عندك ورق شام؟ لا ما في، لأنه وقت معلقه فوق ما بقى بيجينا بضاعة من فوق أبدا. طب ما عم بيجي بضاعة من تحت؟ ما شاء الله. ليك يا حبيبي. لا من فوق ولا من تحت. يا شباب، يا شباب طلعوا فيه شوي. إيه؟ عندي شغل مشغول، يعني شو بدكم هلا؟ قولوا لي خلصونا. خلينا بس لنفكر شو بدنا بنرجع بنقول لك. طيب يلا فكر. شو هذا؟ شو كان؟ يي يي، عندك طون؟ طون؟ ايه. طون اكيد. ايه. يوجد. كم علبة؟ علبة وحدة. علبة وحدة. 1. يلا تكرم عينك. هيدا احسن نوع. يلا 4000 تفضل. شكرا. قد ايه؟ 4000. 4000 هاي؟ ايه هذا سعره هيك. شو 4000؟ 4، هيدا احسن نوع. عندك سردين؟ سردين كمان يوجد. سردين. خلص. وحدة؟ ايه وحدة، وحدة سردين. يلا اهلا وسهلا. هاي اضبط. ايه اضبط. إيه؟ السردين. هدي عمو نعيم. ايه ما بدك هاي؟ لا خلص، ناخذ السردين. السردين. طيب يلا السردين. يسلموا. 4000. شكرا. شو شكرا؟ لحظة. شو؟ 4000. عشو؟ هاي 4000. ايه ما اعطيناك بدلها علبة الطون. طيب بس شو؟ بتعرف شو بلا؟ خلص هات طون، خذ سردين، ما بدنا سردين. بدك طيب okay. هات طون اطيب، طون اطيب، طون اطيب، طون اطيب، طون اطيب. لا اذا عم تبدلها okay بس. طيب خلص. ولا سردين؟ لا ولا سردين. طب خلص خذ الطون، هات خذ. ايه بس بدل سردين اطيب. سردين اطيب. سردين اطيب. سردين. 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 سردين على السردين. المصري المصاري. اي مصاري؟ حق العلبة السردين. يا عمي 4000. لك يا عمي ما هي وصلتك هاي منا انت؟ هاي عم قابلها. ولو يا عمو نعيم. اعطيناك طون. طيب طيب. خير شو الطون والسردين لشو؟ ضيعتوا لي راسي يا خيو. بلا سردين. لشو بلا؟ خلص بلا سردين. خلص بلا سردين مرة. وبلا الطون خيي. بلا شيء. طيب شو اعطينا ال 4000. اي 4000؟ حق حق العلبة. خلص ما بدنا لا طون ولا سردين نوال. طيب يا اخي. شفت كيف غيرنا فكرنا، بنشوف شيء. طيب طيب ما ضيعتوا لي راسي والله، ضيعتوا لي راسي. شكرا عمو نعيم. اهلا عمو. تفيد بيه يا عمي بس انت ليه؟ ما دفعش.